سيني يا شيعة على حسين واطفاله ورضيعه، على حسين واطفاله ورضيعه، وابن والده ذاك اللي على الطليعه، وابن والده العين الطليع، عباس مرمع للشريعه. عباس مرمع للشريعة، عباس مرمع للشريعه، وين اليواسين بدمعته؟ وين اي والله لا تبخلون بدمعكم على ابو عبد الله، يستاهل ابو عبد الله. وين اليواسين بدمعته على ابن الذي حزاو، على ابني الذي حزاو رقبته، وظل 3 أيام على القاع جثته. ظل 3 أيام أنا على القاع جثته، ويلاه يا ابن الما حضرته، ويلاه يا ابني لما حضرته، ولا غسل الجسم ولا دفنته، لا غسل الجسم ولا دفنته يما يا يما. يا ابن لهفان لهفان أنا الوالده والقلب، أنا الوالده يا حسين والقلب لهفان، تقول وادور ازبني وين ما كان، انا اويلا على ابن المايات يما عطشان ولعبت عليه الخيل ميدان، يما لعبت عليه الخيمة. بعد شو تقول الزهراء؟ تقول ادور بالمجالس والقلب مجروح، كل مجلس يذكر به الحسين الزهراء حاضرة، لكن تسجل المعزين والبكائين على وليدها. ادور بالمجالس والقلب مجروح، انا اريد اسمعني يا حوصوت يما للمذبوح، وين اللي ابو السجاد ليه ينوح يا حسين، انا ليه ينوح يبجين النعي وتشيط من الروح. بعد شو تقول الزهراء؟ تقول ادور بالمجالس واسجب العبرة، وعلى الراس احضر شابك العشرة، وما نوح على ضلع ولا على السطرة يا يما اليمن لعد تنوحين يا زهراء، وما نوح على ضلع ولا على السطرة، يما انوح نعذب حلها الشمة وصدره، واويلا يما ادور بالمجالس والطم على الراس. اسمع وين ابو الحاجة هال عنده مريض؟ ادور بالمجالس والطم على الراس، انا لو قارق رالي مصيبة العباس يا يما. بروتك ابو فاضل نظرة على عينه وعلى جفوفه وعمود الراس، الما مثله وفي ما بين كل الناس. ادور بالمجالس
وابكي عالشبان. اي والله كذلك فاقدين شباب. اذكر الشهيد علي حميد البضبوطي رحمة الله عليه وكل شهدائنا، ادور بالمجالس وابكي عالشبان، واحضر بالعزية بحالة اللهفان. على اليمن يمه يا زهراء على الأكبر وجاسم قلبه وجنيران، وعالطفل الرضيع المنذبح عطشان. يمه أدور بالمجالس والدمع سجاب، ودقن صدره والشم ضلعين من صايب. يمه مصاب الطف هدى منه وموت الاحباب. انا الجرح عليهم لا هدى ولا طايب. بعد اسمع يا غيور وانت بدمعتك ها شو تقول الزهراء؟ والله تقول ادور بالمجالس عالبكا بحرقه، ويدا من اللطم لبن اصبحت زرقا. يا يمه مثل احباب ابو السجاد. هاي الزهراء تقول عليكم ها يلي تحضرون بمجالس وليدها، مثل احباب ابو السجاد. وين القى البكا ودمعاته من دم هذا من حقه. بعد إلها موقف الزهراء من تحضر يم الحسين، تحضر بخد مسطور وبضلع مكسور، تقول افتر وحدي بالليل وامشي على الجدم قوة. يمه ولقيتك وذر فوق القاع قولا هو مو هو. وش عند الشمر وياك يا حسين؟ هيك بمنحرك سوى. جيت الكربلة يمك تعنيت، بيد على نحرك ما يرشيت. شفتك طريح ويمك بجيت، يما يا النايم بحر الظهاري. يما انا الوالدة وبقلب ناري، جروحك دخل بيهن الذراري. على ابني يا شيعة وانه وياي، تقول ساعدوني على ابني انا يا شيعة وانه وياي، ماكو مثل جرحي وبلواي. يا يمه مذبوح ابني وما شرب ماي، انا على حسين يا مكثر الوهن. يوجع القلب هذا الحكي يا ابا عبد الله. على حسين يا مكثر الوهن، من شفت الخيول يرضضن. راح الولاد انا ويست منه، الحزن ساعة بجوار ساعدوني ولا للصبر واصل. والله ساعدوني الزهرة تقول على ذبح ابني يا شيعة، ساعدوني ننوح عليه كل صبحي ومسيه. بهاي الابيات ها نعرج للحسين. ذكرنا الزهراء شلون تبكي على الحسين، لكن هسه الحسين شلون يبكي على الزهراء. 7 سنين و6 سنين و5 سنين اطفال صغار وراحت امهم. الله يعين كل من مفارق امه. هالليلة اللي فاقد امه يهدي لها هاي الدمعة. نقرا للزهراء هاي الابيات، لكن للحسين بأبي وأمي من سار ضعنهم والحنينة، صحنا اش كثر رد علينا يا يمه. يا زهراء نظرة صحنا اش كثر
يما رد علي انا حقها علي انا لو بجينا انا البيت يا محلاه وياها وهسه ما ينطبل ياها الموت يا وصفه خذاها الفاقد امه شلون حاله بعيونه ما ظلت وشاله يما يحل الربا وذاك دلاله. اي والله تتذكر القعده ويا الوالده الفاقد امه اليوم خلوه يبكي عليها ولا تلوموه